فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. ما شاء الله. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون شاباش. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله ما شاء الله. لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. شاباش شاباش. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। कि दोनों यूसुफ एक साथ जमा हो जाए तो हुस्न दो बाला हो जाए। सुभान अल्लाह कहिए। यूसुफ और हुस्न साथ साथ जुड़ा हुआ है तो एक यूसुफ